عسلامة. عسلامة. لاباس. حمراء وبيضة الدنيا كلها. او باش يقرا لكم statut وقال تقعد بحذايا نفسر لك، نقول لكم شنو هو يحب يقول. السلام عليكم، أنا بحب النادي الإفريقي وإن شاء الله السنة الجمعية تفرحنا متعطشين للألقاب برشا، وأنتم تشوفوا في وضعيتي، والنادي الإفريقي يمكن أكثر حاجة فرحني في الدنيا هذه، وإن شاء الله السنة الشامبيون. ان شاء الله فرحوك ان شاء الله. هذه حاجة واجب عليا باش نقوم بها، معناها surtout معناها clubiste كيما حسين، معناها نصور حاجة كبيرة، حاجة ما تفوت الكورة وتفوت برشا حاجات، معناها حاجة كبيرة كبيرة بالحق. كي تدخل تلقى إنسان معناها fanatique بال club هكايا، معناها هذه حاجة كبيرة. هذيك باش نوليو نحكيو، باش نوليو ديما en contact، وكان متغش عليا تبعث لي ديما هكا message، كان تحب توصل لنا حاجة ديما تبعث لي message وانا نوصل لك. ال club ماهيش كان جمعية نتاع كورة بالحق، ملي انا في senior معناها كل مرة تجي حاجة توريني اللي ال club معناها اكثر من جمعية، معناها فما عباد يقول لك ال club معناها من بعد تجي الدنيا الكل، عنده ال club في بلاصة معينة ومن بعد تجي عائلته وبعد تجي، فهمت؟ معناها حاجة ماهيش normale، فهمت؟ معناها عبد يتولد يبدا fanatique بجمعية اسمها النادي الافريقي. كما تشوف توا معناها كي ندخل نشوف المراول partout، ال rideau احمر وابيض، اي حاجة الفرش احمر وابيض، معناها تلاحظ كل شيء احمر وابيض في البيت، تعرف اللي حسين معناها حسين ال fanatique بالحق، معناها حاجة كبيرة برشا، وهذا حاجة اللي تزيدنا نحن فخر اللي نلعبوا في جمعية كما جمعية النادي الافريقي، ونحاولوا باش ديما نعطيوه 100% باش نفرحوه هو وبرشا اخرين معناها اللي fanatiques بالنادي. ان شاء الله ان شاء الله. استنى تو باش يجيك وسام ولا واحد من الجوارات نتاع الكبير من هذا الدار طلع عليك. قال لك انا اللي نعرف الافريقي هي عقلية ولازم الحاجة هذه تصير. النادي الافريقي عقلية، النادي الافريقي المعشوقه الوحيدة التي لا تستطيع خيانتها، وهي ابدا لن تخونك. فعندما تعشق الافريقي انت لست بحاجة الى صديقه ولا عشيقه ولا حبيبه ولا حتى زوجه. لا ولا لا.